حتى يكون واضح وياك وصريح. ابراهيم بايش ما صار عليه كلام انه الفتره الاخيره وهذه خلنا نعطيه فرصه يرتاح شوي، يرتاح في بطوله الخليج. في بطوله الخليج جرب لاعب ثاني زين، هم يرتاح ذهنيا زين، يعيد حساباته. صار ضغط كثير عليه كثير، وخلي يشوفون. وصدق كابتن انت كمدرب شلون نشوف يعني مستوى ابراهيم بايش في الفتره الاخيره؟ هناك لغط على انه اكو مدربين يشركوا لين يدافع ولاعب يعني مو منتج. ما هو قلت لك اني كل مدرب له وجهه نظر في شو اسمه، او اكو قناعه في لاعب، وماكو مدرب خطا. تشوف ايش قد درجه اهميته بالمنتخب الوطني؟ هو لاعب مهم لانه لاعب خبره، لاعب مجهود في الملعب، عنده يعني ممكن على حسب الواجبات اللي يطلب منه المدرب شنو اللي يشوفه. شوف ابراهيم بايش احنا لعب وياي بالزوراء زين، بس اكيد مستواه تغير بالفتره الاخيره. اللي عرفه اكثر هو المدرب، لانه هو اللي قاعد. من المدربين يمكن او 6 ما استغنوا عنه بالمنتخب الوطني. هل معناه انه هذول كل المدربين ما يفهمون كرة قدم؟ بس قلت لك اللاعب يحتاج الى فترة راحة من المنتخب، لانه ضغط المباريات الدوري وبعدها يروح للمنتخب، ضغط مباريات المنتخب اكيد هذا. والمنتخب قلت لك ماكو فرصة انه انت تعوض، يعني مباراتين 3، مو مثل الدوري مع النادي عندك 20 أو 30 مباراة تقدر، أو 40 مباراة